السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيرم جوريديك. لي تيرم يعني المصطلحات، جوريديك يعني القانونية. لي تيرم جوريديك المصطلحات القانونية. عندنا اول مصطلح اللي هو لو دروا. لو دروا القانون ولا الحق. لا رègle juridique. لا رègle juridique القاعدة القانونية. لا رègle هي القاعدة وجوريديك هي القانونية. l'organisation. l'organisation يعني المنظمة أو تنظيم. المنظمة أو تنظيم. l'administration. l'administration الإدارة. les institutions juridiques. les institutions juridiques يعني المؤسسات القانونية. les institutions هما المؤسسات والجوريديك هي القانونية. l'intérêt général. l'intérêt général أي المصلحة العامة. l'intérêt هي المصلحة وجنرال هي العامة. l'ordre. l'ordre هو النظام. النظام أو النظام. la sécurité. la sécurité هو الأمن. les pouvoirs publics. les pouvoirs publics يعني السلطات العامة. السلطات العامة. البوفوار هما السلطات، public هي العامة. يمكننا نقولوا السلطات العامة أو لا السلطات العمومية. la loi. la loi القانون. la souveraineté. la souveraineté السيادة. la justice. la justice العدالة. les litiges. les litiges المنازعات. les faits. les faits. les faits الوقائع. les faits ماشي les faits، واخا تي كاينه والاس كنقولوا les faits هما الوقائع. les audiences. les audiences الجلسات. la compétence. la compétence الاختصاص. واحد الاشاره، les audiences و la compétence عندهم معاني اخرى الا كنا كنهضروا في شي مصطلحات اخرين من غير القانونيين، ولكن في القانون les audiences هما الجلسات ولا compétence هي الاختصاص. اما les audiences مثلا في الماركتينغ هما الجمهور او لا واحد النسبه ديال الناس اللي كان نعطيوهم واحد المنتوج. la preuve. la preuve هو الدليل او لا الحجه. acte. acte هو عقد. عقد مثلا acte de mariage هو عقد الزواج. les conseillers. les conseillers مستشارين. ال هنا ميي ما كيتنطقوش، كنقولوا conseiller ماشي conseiller ولا شي حاجه، كنقولوا conseiller. le juge. le juge هو القاضي. les sanctions. les sanctions هما العقوبات. les infractions. les infractions مخالفات. le législateur. le législateur المشرع. la jurisprudence. la jurisprudence يعني الفقه أو لا الاجتهاد القضائي. tribunal. tribunal المحكمة، وإذا قلنا المحاكم هما tribunaux. les impôts. les impôts الضرائب. la doctrine. la doctrine هو الفقه. les traités. les traités المعاهدات. la coutume. la coutume هو العرف. le daïr. le daïr الظهير. الظهير ما كنقولوش لو ظهير حيت فرونسي نورمالمون ما كايناش الاش، يعني نقولوا لو ضيق، ولكن كيف ما كان الحال كاين اللي كيقولوا له ظهير. لي زاغي. لي زاغي القرارات او الاحكام. لي زانديفيدو. لي زانديفيدو الافراد. لابروغاسيون. ابروغاسيون هو الالغاء. بروتيكتورا.
بروتيكتورا هي الحماية. لو تيتر هو الباب. لارتيكل هو الفصل. كود دو لا روت هي مدونة السير. كود دو لا فامي مدونة الأسرة. ما كنقولوش لا فاميل، كنقولو لا فامي. لو droit privé ماشي بريفي. لو droit privé يعني القانون الخاص. لو droit public القانون العام. droit des obligations يعني قانون الالتزامات. légal يعني شرعي. illégal غير شرعي أو لا شرعي. droit des obligations et des contrats. ولا كما يعرف القانون المغربي هو DOC يعني قانون الالتزامات والعقود. droit de propriété هو قانون الملكية. droit de la concurrence هو قانون المنافسة. droit civil القانون المدني. droit pénal قانون جنائي. droit administratif قانون إداري. administratif جاي من administration من الإدارة يعني قانون إداري. droit des affaires هو قانون الأعمال. droit commercial هو القانون التجاري. constitution هو الدستور. crime هي الجريمة. droit positif قانون وضعي. droit bancaire قانون بنكي. droit fiscal قانون الجبائي للقانون الضريبي. droit budgétaire يعني قانون الميزانية. droit social قانون اجتماعي. droit foncier قانون العقار. droit des assurances قانون التأمين. délit ما كنقولوش ديليت، كنقولو ديلي تيمويي على فان هي جنحة. l'ordre public هو النظام العام. le règlement intérieur هو النظام الداخلي. le dôle هو التدليس. كيف ما ديما كنقول فيديوهات الترجمة ما كتكونش حرفية اولا هذه ماشي ترجمة وانما كنحاول نوصل المعلومة او المفهوم ديال واحد الحاجة. المهم في الاخير هو نفهمو دو كوا ساجيتيل ماشي نديرو الترجمة. افوكا هذه ماشي هذيك الفاكهة ماشي الافوكادو وانما محامي. افوكا هو المحامي. gouvernement هي الحكومة. gouvernance هي الحكامة. prison هو سجن. prisonnier هو سجين. signature إمضاء. nationalité جنسية يعني مثلا لا ناسيوناليتي ديالي ماروكان يعني الجنسية ديالي مغربية. جوجمون حكم. لو جوج هو القاضي والجوجمون هو الحكم. اوتوريزاسيون ترخيص او لا الاذن. للاشاره في الفيديوهات اللي فاتوا كلهم كانوا اغلبيه يا اما ديال الكونجوغيزون ولا ديال الغرامير، ولكن قررت انني ندير فيديوهات اضافيه يكونوا ديال المصطلحات الاكثر استعمال في مصطلحات قانونيه، مصطلحات اقتصاديه، مصطلحات طبيه الى غير ذلك من المصطلحات. في هذا الفيديو بديت بالمصطلحات القانونيه. الفيديو الجاي غيكون الجزء الثاني ان شاء الله. كنتمنى ان هذه الفكره تكون عجباتكم وانكم تبارطاجوا الفيديو مع الناس اللي تعرفوهم محتاجين يعرفوا المصطلحات القانونيه باللغه الفرنسيه اكثر اذا كانوا طلبه بطبيعه الحال. واللي
اللي شاف الفيديو ديالي اول مره ما ينساش يضغط على زر اشتراك باش يتوصل بكل جديد. مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.